زلاطه اجى لما تزوجت الحاتل يمك المدعوه اماني، حبيبتي سابقا ضحيتي حاليا، ما فكرت وراها حرب عالمية ثالثة؟ البلبل اللي يغرد وحشي لو اليف؟ اي وحشي حبيبي، انت منو اصلا؟ زلاطه، العمر 25 سنة، 20 سنة بابو غريب، مو لبسوه كيس براسه اللي بصفة، 10 سنوات بالرضوانيه، تهمه باطله، شاقيت ويا اصدقائي ماتوا. عمري 5 سنوات سويت 5 مخالفات بالحجم. بوكس حديد اللي عاجبه رصعاته بوجهه وداعا مراكز التجميل. حربه اللي عاجبه شفط معده. بنج عن بعد 9 طارق، واللي يحكي على طارق موته تموت لين خاله. واللي عاجبه يسوي تاتو بحواجبه موجودة السكين. ليش ما تجر منا؟ لا اخلي الزلم الواقفه تنعنع ضلوعك. ليش الواقفين زلم؟ انا عبالي خوات العروس. احنا ما نكبر على الناس، الناس تكبر بينا.